عليكم ورحمة الله وبركاته. أرسل الله إلينا بالكرامة العظام أحمد المرتضى طه سيد الرسل الكرام. الله ربي الله حسبي الله ربي الله حسبي الله ربي الله حسبي مدح الرسول وهو الكرام مدح الرسول وهو الكرام صدق مكاني روحي فداكم صدق مكاني روحي فداكم يا مصطفى صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار